مفيد، بس انا عاوز يعني الاولويه تكون لنا او العكس، او النادي المصري للاسماعيلي نفس الكلام. فاتمنى ان هذا يعني الروح تكون هي تكون في الايام اللي جايه ان شاء الله. احنا بالنسبه للصفقات الزيات طبعا في الدفاع سعد سمير من النادي الاهلي. وده يعني ان شاء الله يعني يحصل توفيق ان شاء الله، ونتكلم في الايام اللي جايه مع النادي الاهلي على شراء سعد سمير. وكان يهمني في الاول ان اللاعب نفسه يكون مرتاح، لكن الحمد لله يعني جاي بحماس جدا رغم العروض اللي كانت من اكثر من نادي عشان ياخد سعد سمير، وعرض ماديا اكتر من النادي المصري، لكن هو فكر النادي المصري لانه عارف النادي المصري بجماهيره بشعبيته ان هو هيكون بوابه المنتخب بالنسبه له ان شاء الله. ده بالنسبه للدفاع. عندنا في جهه مكان شديد محمود شاكر من الاتحاد الاسكندري. والحمد لله يعني ده لاعب مميز جدا وربنا يوفقه. عندنا كمان في نسبه لخط من جهه اليمين رامي امين، ده لاعب نادي الرباط، ده كان فيه خناقات كتير جدا بين الانديه عليه، لكن احنا الحمد لله كنا يعني خلصنا هذه الصفقه، وبقول لك ده هيكون مفاجاه الدوري هذا العام. رامي امين يعني بامانه اللاعب يعني هيكون مميز جدا، وربنا. خط النص الحمد لله هو يمكن خط النص الاسد. عندنا توبه من المقصه من الاهلي بتروجيت المصري. ده اعاره سنتين. عندنا بعد كده ايمن سعيد من الشرطه، لاعب الحماسي. وده يعني انا فرحان جدا بيه قوي، لان ايمن يعني معروف ان هو حماسي قوي. عندنا كمان طبعا نجم انبي عبد العزيز توفيق اللي هو هيبقى نجم النادي المصري ان شاء الله. ده في خط النص. عندنا في الهجوم مايكل نسواز، وده ان شاء الله يعني ربنا يوفق يكون ده فرنسي. ده فرنسي كان بيلعب في الدوري البلجيكي، ويعني واضح ان امكانياته عاليه قوي وربنا يوفق. فادي يعني بالنسبه لنا يعني دي تعتبر معظم الصفقات. يمكن لسه في صفقه بتتم مع النادي الاهلي بخصوص حسين السيد. احنا اتفقنا على كل شيء خلاص، لكن هنقعد مع اللاعب يمكن في خلال 48 ساعه ويتم انتقاله للنادي المصري. تكلفة الصفقات كام؟ انا عارف انت ما بتحبش تقول، بس قول يعني قول اجمالي الصفقات، وهل هي من جيب حضرتك الشخصي؟ انا ما بصيتش بصراحه يعني ما حسبتهاش لحد دلوقتي، لكن طبعا فتره الانتقالات بالذات فتره شراء اللاعبين لابد قبل كل شيء يتوفر عنصر السرعه واتخاذ القرار. الكلام ده عايز جماهير النادي المصري تسيبك، هتسيبك ازاي؟ هو طبعا يعني كل حاجه لها نهايه يعني، بس انا لما جيت النادي المصري قلت مثلا انا هقعد الموسم الاول عشان كان انقاذ الفريق، دخل على السنه الثالثه، فطبعا بالنسبه لي ده يعني حاجتين، جماهير النادي المصري ومودرن سبورت، وخصوصا الكابتن مدحت شلبي. لا الكابتن مدحت ده يعني بدون اي نفاق، يعني ده الفاكهه بتاعتنا احنا يعني. اولا مش بس عشان ان هو رقم واحد، لكن هو عنده قبول ربنا مديهوله، حاجه من عند ربنا، فما نقدرش يعني ما هقول لك انا حاجه. كابتن مدحت مثلا في مباراه بيذاعها وفي معلق اخر. انا بقول لك انا مره دخلت اسكندريه كان ماتش الاهلي والزمالك، وكان في مكان في كافيه مش عاوز اقول لك اسمه، في حوالي يمكن 14 تلفزيون. خلاص الصوت الكابتن مدحت شلبي في ال 14 تلفزيون هو اللي بيعلق. يعني عايز اقول لك هو مختلف. وعايز اقول لك كمان انه بيعشق الانديه الجماهيريه وخصوصا النادي المصري، وكان له دور كبير ومهم في اصدار هذا يعني القرار طبعا بالحمله
اللي عملها، سواء لبقاء نادي الاتحاد ويحسب لكابتن مدحت شلبي، ايضا واستمرار الاستاذ كامل ابو علي ويحسب ايضا لكابتن مدحت شلبي. ما نقولش الكلام ده مننا في مودرن سبورت، ولكن دي الحقيقه. هو حضرتك يعني ايه حاجه بسيطه ضحك عليا. انا كنت رايح البرنامج علشان نتكلم في حاجات بعيده عن الكوره خالص، فخرجت من النادي وانا مجدد سنه للنادي المصري. يعني هو ليه طريقه، لكن انا بقول لك يعني حب جماهير النادي المصري لكابتن مدحت شلبي حب كبير جدا جدا جدا، وما فيش شك يعني. طبعا يعني يمكن البرنامج بتاعه بالذات هو اكتر البرامج انتشارا في مدينه بورسعيد. لكن في نفس الوقت برضو يا جماعه بقول كلمه، عشان احنا داخلين على الدوري العام ان شاء الله. ما تخافوش على الفريق بتاعكم. الفريق بتاعكم فريق محترم جدا وفريق قوي، واذا احتاجنا اي تدعيم هيكون في شهر يناير اذا في اي حاجه. لكن انا واثق ان شاء الله مع كابتن طلعت والشاف ان الفريق بتاعنا فريق يعني هيكون له شأن كبير جدا في الدوري. لكن اتمنى ان احنا يعني نساعد بعض. ازاي؟ يعني احنا السنه اللي فاتت اخذنا غرامات فوق 400,000 جنيه. 400,000 جنيه يا جماعه مبلغ كبير جدا من حاجات بسيطه جدا اللي هي الشماريخ ومش عارف ايه. يعني عاوز السنه دي يا جماعه عشان خاطري ما نديش فرصه للناس تاخد علينا مواقف احنا مش محتاج ليها. يعني عاوزين نساعد بعض ونلتزم فعلا بالتشجيع المثالي علشان الفريق ما يتعثرش وتتنقل لنا مباريات بره. يعني الفلوس مقدور عليها، لكن تخيلوا مثلا لو في مباراه او اتنين تلعب بره بورسعيد يا جماعه هيبقى عندنا شويه مشاكل. ارجو ان احنا نتفاهم مع بعض السنه دي، والكلام للروابط المحترمه والجمهور المحترم علشان خاطري يعني ضبط نفسي شويه. انا عارف انك انتم يعني بتحبوا ناديكم اكتر من اي حاجه في الدنيا، لكن عشان خاطر المره دي عاوزين يكون عندنا موسم قوي، لان احنا في احتياج كل مساعده الجمهور بتاعنا العظيم. لو هتسالني بقى امنيه حياتي ايه، ان انا اخد بطوله للنادي المصري. الحلم هنقول على رأي عادل امام ده الحلم اللي لسه ما حلمتوش. انا يمكن ساعتها ممكن يعني ابو النضاره معلش يمكن مش عارف يحصل لي ساعتها، بس يعني انت لسه بتحلم وحسيت ان ممكن يعني الدموع في عينيك فلبست النضاره. لا انا ابص ده للجمهور نفسه ساعتها هيعمل ايه. يعني انت عارف لما تجيب فرحه لبلد دي اعظم حاجه لاي انسان. يعني بحب بلدك جدا طبعا. يعني بحب بلدي جدا، ببقى عامل زي البيبي وانا رايح بورسعيد، واتمنى ان يكون عندي اي حاجه وانا خارج من بورسعيد عشان ما اسافرش. لكن طبعا ظروف عملي والاسره ده بتحتم حاجات تانية. استاذ كامل، سؤال اخير، لو قلت لك القرار الوحيد اللي انت اتخذته وندمت عليه في داخل جدران النادي المصري تقدر تقول ايه؟ رحيل مختار. ده انا شايف الدكتور استاذ كامل يعني حاجات كتير معلش يعني سامحوني يعني. اتكلم قلت لي مختار ده القرار الوحيد اللي انت ندمت عليه. ندمت عليه لان ندمت عليه لان غلط طبعا يعني غلط. يعني كنت نفسي ما يتمش بالسرعه دي. انا غلطت. هو انا دايما في حياتي يعني ان انا دايما في شغلي في اي حاجه لما بغلط بقول انا غلطت. في حاجه انت عايز تقولها؟ عاوز اقول يا جماعه يعني بعيد عن الرياضه، ما تيجي نشتغل، ما تيجي نعمل تنميه لبلدنا. نفسي البرامج ونفسي الناس كلها اللي بتتكلم في مصر النهارده
ينسوا الماضي وينسوا الحقد والغل، ويتكلموا بس في حاجة واحدة بس، التنمية. انت عارفين ان المحافظين بتوعنا والوزراء بتوعنا قاعدين النهارده للي طلق واللي جوز واللي عاوز شقه واللي عاوز ده وعاوز ده، وناسين اهم حاجه في البلد هي التنميه. ما تيجي نفكر في التنميه، تعال نفكر ان احنا يعني نعمل تنميه بحق وحقيقي. واعتقد ان الثوره ديت قامت عشان كده، قامت عشان تخلي البولاق زي الزمالك، مش الزمالك زي بولاق. احنا عاوزين نرفع مستوى البلد يا رب. خليكم معانا طول رمضان عشان تختاروا مين يستاهل البيبسي. رمضان كريم قوي مع بيبسي. كروشيا